بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله نشوفوا ديماراج دو سونس دو روتاسيون. يعني هذا الموتور ويدور هنا كنخالفو الفاز لي فيزان بجوج كنخالفوه. عندنا الأحمر غيجي يدخل ال ان وغيمشي ال ان وغيمشي ال 3 ومن هنا لاحظوا فين غيمشي هاد سميتو غيتشانتا مع هاد الزرق هاهو، شتيه؟ ومن هنا غيدخل الريلي تيرميك وغيمشي الموتور. الخيط الصفر غيجي يدخل L2 ويتشانتا مع هاد L2 الأخرى ديال الكونتاكتور، وهادو ما مخالفش هانت وغيخرج وغيتشانتا. يعني هنا هانت هذا ما مخالفش، خرج من هنا وغيدخل من هنا وغيدخل للريلي تيرميك وغيجي غيدخل الموتور. الخيط الازرق فاز الثالث غيدخل ال 3 وغيدخل ال ديال الكونتاكتور الاخر وغيتشانتا هاد تي ان من التحت مع الحمر غيدخل للريلي تيرميك وغيجي وغيمشي للموتور. وهذا الخيط الازرق غيخرج من تي ان هاو، يخرج من الريلي تيرميك وغيجي للموتور. يعني هنا فيروياج دي فاز. شنو اللي ما مفيرويش هنايا؟ مثلا هذا الحمر هذا غيدخل هنا وغيخرج من الريلي تيرميك وغيمشي الموتور يدخل. ومن هنا ها هو شوف يمشي انت غيجي ال 3 غيخرج من تي 3 من هنا وغيتشانتا مع هذا الازرق، شتيه؟ وهذا الازرق هذا اللي جاي من هنايا وجا ال 1 وخرج من ال 1 ومشى تشانتا مع الحمر اللي هو هذا. يعني هنا مخالفين. دابا هذا اللي ما مخالفش، هانت الصفر جا من هنايا وجا لهنا ها هو تشانتا مع هذا ما مخالفش، شتيه؟ جاي ديريكتومون من هنا دخل الريلي تيرميك وجاي من هنايا. الخيط الأحمر جا دخل هنا ال 1 ومشى ل 3 ومن ال 1 هنايا مشى للريلي تيرميك ومشى لهنايا، ولكن هنا تي 3 خرج وتشانتا مع الازرق اللي هو هذا. جا دخل ال 3 ومشى ل 1 ومن هنا تشانتا مع الحمر، والخيط الازرق اللي من هنايا هو دخل مشى للموتور. يعني هذا اللي ما مخالفش. ها لي فروياج دي فاز احمر وازرق، اللي مخالفين هو الاحمر والازرق، واحد شاد في واحد. دابا غنشرحو بالفرنسي. لو فيل 3 fils vont rentrer dans le disjoncteur et vont sortir. Démarrage avec deux sens de rotation du moteur avec verrouillage des phases. مخالفة الفيزان. Le phase va rentrer dans le L1, il va sortir et il va entrer dans le rythmique, il va sortir, il va alimenter le moteur. Ensuite, il va sur L3. Sortir de L3, il va se brancher avec le bleu. Voilà le bleu. Bleu ici avec L1. Ensuite, il va rentrer dans le moteur. Le fil vert n'est pas verrouillé. Voilà. L2, L2. Ensuite, T2 avec T2. Ensuite, le relais thermique, sortie du relais thermique, moteur. Le phase jaune n'est pas verrouillé. Voilà. Le verrouillage des phases de sens le phase bleu et le phase rouge. هاد الجوج هما اللي مخالفين.
شتي هما ديال الفيروياج الأحمر والأزرق، باش ملي ديرها مع واحد شاد في واحد مخالفين، كيبقى الموتور يدور لهاد الجهة، دورتي عاوتاني الاتجاه الآخر كيبقى يدور بحال هادشي، يعني جوج اتجاهين. هذا هو السيركوي دو كوموند. الخيط الأحمر الفاز الأول غيدخل ال ان وغيخرج من ال ان وغيخرج وغيجي الرولي تيرميك من الرولي تيرميك للموتور. الخيط الأصفر غيجي غيخرج من ال دو غيدخل الرولي تيرميك ومن الرولي تيرميك غيمشي للموتور. الفاز الازرق يدخل ال تروا وغيخرج من تي تروا وغيمشي ديريكسيون الموتور. هنا كتبقى ديك العمليه ديال الفيروياج. الخيط الاحمر غديه ال تروا وتخرجو من تي تروا وغديه مع الازرق مع الازرق اللي خارج من تي تروا، يعني هنا مخالفين هاد. لاحظوا شتيه غيجي مع الازرق. الخيط الصفر لا، هانت تبعو جاي صفر وجا هنا، هذا ما مفيرويش هاهو شتيه. الخيط الازرق قلنا الازرق والاحمر هذاك الفاز الثالث troisième phase de bleu. Voilà, il va rentrer dans L1 et L1 il va sortir de T1. Ensuite il va se chanter مع le fil rouge de L3 de T3. Ensuite il va directement au moteur. يعني هنا اشنو استفدنا؟ يعني الفيروياج ديال لي فاز، لو فيروياج دو فاز. Le phase le phase rouge et le phase bleu sont verrouillés. Le phase jaune n'est pas verrouillé. On verrouille شاد شتي ما شادها في راسو شتي. يعني هنا غير دو فاز. Pour faire démarrage double sens de rotation avec un moteur sur le circuit de commande, on va verrouiller seulement deux phases. نفيرويو جوج فيزان. عقلوا عليها، هذا سيركوي دو بويسونس دو السونس دو لا فيروياج دي فاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا كنت ستيفن سيجل ياك. والله صافي.